خدعتوا صورة والتاريخ ما يرحم. يا صحافة خدعتوا صورة والتاريخ ما يرحم. يا صحافة خدعتوا صورة والتاريخ ما